هذا الطباخ الصيني عبقري. أولاً، بعد إطفاء النار يضيف نصف كوب من الخل إلى الحليب المغلي ويحركه جيداً. الخل يبدأ فوراً بتجبين الحليب، يتركه جانباً لمدة 5 دقائق مع إطفاء النار حتى يتماسك أكثر. بعد أن يصبح جاهزاً، يسكب الخليط في مصفاة فوق وعاء لتصفية السائل ببطء، وباستخدام ملعقة صغيرة يضغط على الجبن الطري للتخلص من كل السائل الزائد. وإذا لم تتوفر لديك مصفاة، يمكنك استخدام قطعة قماش نظيفة. بعد التصفية، يضع الجبن الطري في الخلاط مع نصف ملعقة صغيرة من الملح وملعقة ونصف من الزبدة أو السمن وقليل من الحليب لتسهيل الخلط. إذا أصبح الخليط سميكا جدا، فقط أضف المزيد من الحليب، وبمجرد أن يمتزج جيدا يتحول إلى قوام كريمي ناعم. يسكبه في وعاء ويضعه في الثلاجة لمدة 30 دقيقة، والنتيجة جبن كريمي منزلي مثالي قابل للدهن وطعمه رائع جدا. إذا شاهدت الفيديو حتى النهاية، لا تنسى أن تكتب كلمة الوصفة في التعليقات وسأرسلها لك.